بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. هذه الحلقة هي الحلقة 32 من سلسلة حلقات شرح مقرر مبادئ الرياضيات لطلبة الاقتصاد والعلوم الإدارية، وما زلنا في الوحدة الخامسة وهي المتتاليات. أما موضوع هذه الحلقة فهي متتاليات الهندسية. المتتالية الهندسية، في البداية نأخذ مثال لتوضيح هذا المفهوم. لدينا المتتاليتين 1 و2 و4 و8 و16، والمتتالية الأخرى 81 27 9 3. نلاحظ في المتتالية الأولى يمكن الحصول على كل حد عدا الحد الأول بضرب الحد السابق له في العدد 2. لاحظ هنا لو ضربنا الحد الأول في العدد 2 لحصلنا على الحد الثاني، ولو ضربنا الحد الثاني في 2 حصلنا على الحد الثالث، لو ضربنا الحد الثالث في 2 لحصلنا على الحد الرابع، ولو ضربنا الحد الرابع في 2 لحصلنا على الحد الخامس، وهكذا. وهذه المتتالية مثال لمتتالية هندسية، وتسمى هذه القيمة الثابتة بأساس المتتالية الهندسية. وهذه القيمة الثابتة أي نعني 2 تسمى أساس لهذه المتتالية الهندسية. وكذلك المتتالية الثانية يمكن الحصول على كل حد عدا الحد الأول بضرب الحد السابق له بالعدد 1/3. فنلاحظ هنا لو ضربنا العدد 81 وهو الحد الأول بالعدد 1/3 لحصلنا 27، وهو الحد الثاني، والحد الثاني 27 لو ضربناه ب1/3 حصلنا على الحد الثالث 9، وأيضا الحد الثالث لو ضرب في 1/3 لحصلنا على الحد الرابع وهو 3. تعريف المتتالية الهندسية: تكون المتتالية AK من 1 لما لا نهاية متتالية هندسية إذا كان حاصل قسمة أي حد على الحد الذي يسبقه مباشرة عددا ثابتا، أي أن AK زائد 1 على AK وهو الحد، والحد على الحد السابق له، يساوي لي R لكل K عدد طبيعي، ويسمى العدد الثابت R بأساس المتتالية الهندسية. إذن أساس المتتالية الهندسية دائما يرمز له بالرمز R. مثال: وضح أي المتتاليات التالية متتالية هندسية. لدينا 6 متتاليات. الأولى 2 و6 و18 و54. المتتالية الثانية -5 و5 -5 و5. المتتالية الثالثة 8 4 2 1 0 نص. المتتالية الرابعة 1 و2 و4 و12 و24. المتتالية الخامسة 7 7 7 7. والمتتالية السادسة أن تساوي لي 3 قوة أن. ولمعرفة إذا كانت هذه المتتاليات هندسية أم لا نجري عملية القسم على كل حد والحد الذي يسبقه. فالحل يكون كالتالي: لدينا المتتالية الأولى وهي 2 ثم 6 ثم 18 ثم 54. وهنا 2 هي الحد الأول، و6 الحد الثاني، و18 الحد الثالث، و54 الحد الرابع، وهكذا. نقسم، نجري عملية القسمة. الحد الثاني على الحد الأول وتساوي لي 6 على 2 ويساوي لي 3. ونجري عملية القسمة أيضا. A 3 على A 2 وتساوي لي
18 على 6 وتساوي لي 3. وأيضا A 4 على A 3 تساوي لي 54 على 18. بتبسيط هذا الكسر يصبح الجواب 3. لاحظ هنا دائما حاصل القسمة عدد نفسه وهو 3، وبالتالي فإن هذه المتتالية متتالية هندسية أساسها 3. إذن المتتالية 2 و6 و18 و54 إلى آخره متتالية هندسية، وأساسها R يساوي لي 3. ننتقل إلى المتتالية الثانية. نتبع نفس الخطوات في الجزء الأول من المثال. المتتالية الثانية هي -5 و5 ثم -5 و5 إلى آخره. ولدينا A1 و A2 و A3 و A4. ونجري عملية القسمة. لاحظ هنا A2 على A1 تساوي لي 5 على -5 وتساوي لي -1. وأيضا A3 على A2 تساوي لي -5 على 5 ويساوي لي -1. و A4 على A3 يساوي لي 5 على -5 أيضا يساوي لي -1. وحاصل عملية القسم دائما مقدارا ثابتا كما نشاهد هنا في كل مرة. وبالتالي هذه المتتالية متتالية هندسية وأساسها -1. إذن -5 و5 -5 و5 إلى آخره متتالية هندسية وأساسها R -1. ننتقل إلى متتالية ثالثة. 3. المتتالية هي 8 4 2 1 0. وهذه المتتالية حدها الأول 8 حدها الثاني 4 وحدها الثالث 2 وحدها الرابع 1 وحدها الخامس 0. وهذه متتالية إلى ما لا نهاية. نجري عملية القسمة. الحد الثاني على الحد الأول يساوي لي 4 على 8 بالتبسيط تصبح نص. والحد الثالث على الحد الثاني يساوي لي 2 على 4 بالتبسيط أيضا تصبح نص. والحد الرابع على الحد الثالث تساوي لي 1 على 2 أيضا نص. والحد الخامس على الحد الرابع تساوي لي 0 على 1 وتساوي لي 0. ولاحظ أن قسمة الحد السادس على الحد الخامس ستصبح غير معرفة، لأنه راح يكون الحد السادس على 0 وهذا عدد غير معرف. وبالتالي نلاحظ أن
هذه متتالية ليست متتالية هندسية. وملحوظة مهمة: المتتالية الهندسية لا تحوي على العدد صفر في أي حد من حدودها، وكذلك لا يساوي أساسها صفر. لو حذفنا الصفر من هذه المتتالية لحصلنا على متتالية هندسية أساسها نص. ننتقل إلى 4، والمتتالية هي 1 و2 و4 و12 و24 إلى آخره. هنا 1 الحد الأول، و2 الحد الثاني، و4 الحد الثالث، و12 الحد الرابع، و24 الحد الخامس. وبالقسمة فإن الحد الثاني على الحد الأول يساوي 2 على 1 ويساوي لي 2، والحد الثالث على الحد الثاني يساوي لي 4 على 2 ويساوي لي أيضا 2 لغاية الآن هندسية. والحد الرابع على الحد الثالث يساوي لي 12 على 4 ويساوي لي 3. وهنا أصبح في اختلاف في عملية القسمة، وبالتالي بما أن ناتج عملية القسمة ليس مقدارا ثابتا في كل مرة، فإن المتتالية هنا ليست متتالية هندسية. إذن المتتالية 1 و2 و4 و12 و24 ليست متتالية هندسية. المتتالية الخامسة وهي 7 7 7 7 إلى آخره. أيضا نلاحظ A2 على A1 يساوي A3 على A2 وتساوي A4 على A3، وكلها 7 على 7 ويساوي لي 1. وبالتالي فهي متتالية هندسية أساسها 1. إذن المتتالية 7 و7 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 إلى آخره متتالية هندسية وأساسها يساوي لي 1. المتتالية السادسة هي AN، وهنا ممكن الحد العام 3 قوة N. نوجد أول شيء AK وتساوي لي 3 قوة K، وأيضا نوجد AK زائد 1 نكتبها 3 قوة K زائد 1، ونوجد ناتج قسمة AK زائد 1 على AK وتساوي 3 K زائد 1 على 3 K. ونلاحظ هنا الأساس متساوي، وبالتالي ممكن أن نطرح الأسس فتصبح 3 K زائد 1 ناقص K، وتصبح 3 قوة 1 أي 3. وبما أن حاصل القسمة مقدارا ثابتا ويساوي لي 3، فإنها متتالية هندسية وأساسها 3. إذن AN تساوي لي 3 قوة N لأنها متتالية
هندسية وأساسها R يساوي لي 3. نأتي إلى الحد العام للمتتالية الهندسية وهو الحد النوني. الحد العام AN للمتتالية الهندسية المعلوم فيها الحد الأول A1 والأساس R يعطى بالعلاقة التالية. فهذا هو الحد العام للمتتالية الهندسية التي فيها A1 الحد الأول والR هو الأساس. ومثال: لدينا متتالية هندسية حدها الأول 3 وأساسها 2. أوجد ما يلي. الحد العام للمتتالية الهندسية، الحدود الخمس الأولى للمتتالية الهندسية، والحد العاشر. الحد العام للمتتالية الهندسية، إذن الحل: 1. نريد الحد العام وهو AN تساوي لي A1 في R هو N ناقص 1. هذا الحد العام. ولدينا A1 تساوي لي 3 ولدينا الأساس R يساوي لي 2. وبالتالي فإن الحد العام AN يساوي لي 3 في 2 قوة N ناقص 1. هذا هو الحد العام. المطلوب الثاني: الحدود الخمسة الأولى للمتتالية الهندسية. لدينا الحد العام وهو AN يساوي لي 3 في 2 قوة N ناقص 1. وبالتالي عند N يساوي لي 1 وهو الحد الأول معلوم لدينا يساوي لي 3. وعند N تساوي لي 2 نوجده وتساوي 3 في 2 وقيمة الآن هنا 2 ناقص 1 وتساوي 3 في 2 قوة 1 وتساوي 2. وفي النهاية 3 ضرب 2 6. هذا الحد الثاني. الحد الثالث عند أن 3 A3 تساوي لي 3 في 2 قوة 3 ناقص 1 وتساوي 3 في 2 قوة 2 وتساوي لي 2 قوة 2 4 ضرب 3 12. وعند N تساوي لي 4 A4 يساوي لي 3 في 2 هو 4 ناقص 1 ويساوي لي 3 قوة 3 ضرب 2 قوة 3 وتساوي لي 2 قوة 3 8 ضرب 3 24. وعند N 5 لإيجاد الحد الخامس يساوي لي 3 في 2 قوة 5 ناقص 1 ويساوي لي 3 في 2 قوة 4 و2 قوة 4 تساوي لي 16 ضرب 3 ويساوي لي 48. هذه الحدود الخمسة الأولى للمتتالية الهندسية وهي 3 و6
واثناش و24 و48. ويمكن الاستغناء عن هذه الطريقة بالطريقة التالية. يمكن تطبيق طريقة سهلة لحل الفرع الثاني من المثال السابق، وهي أن نضع الحد الأول 3 ثم نضربه بقيمة الأساس لتساوي R تساوي لي 2 لإيجاد الحد الثاني، ولإيجاد الحد الثالث نضرب الحد الثاني بقيمة الأساس R تساوي لي 2، وهكذا. وبالتالي تكون كالتالي: وهنا اخترنا R بدلا من D لأساس المتتالية الهندسية، فيكون 3 تضرب في 2 فتصبح 6، و6 تضرب ب2 تصبح 12، و12 2 وهو الأساس نضرب احنا في الأساس بيطلع 24، و24 تضرب بالأساس 2 لإيجاد الحد الخامس 48، وهكذا. المطلوب الثالث وهو الحد العاشر. الحد العاشر في تطبيق الحد العام وهو an تساوي لي 3 في 2 قوة n ناقص 1. نريد إيجاد a 10 ويساوي لي 3 في 2 قوة 10 ناقص 1، وتساوي لي 3 في 2 قوة 9، و2 قوة 9 تساوي لي 3 ضرب 512، و3 ضرب 512 تساوي لي 1536، وهو الحد العاشر. مثال آخر للمتتالية الهندسية التي فيها الحد الثالث 32 وأساسها نص. أوجد الحد العاشر. إذن لدينا الحد الثالث والأساس نص، نريد إيجاد الحد العاشر. في البداية نريد إيجاد الحد الأول عن طريق الحد الثالث، فإيجاد الحد العاشر يتطلب الحد الأول والأساس. الأساس لدينا نص، وهنا الحد الثالث وليس الحد الأول، إذن نريد إيجاد الحد الأول أولا لإيجاد الحد العاشر. الحل: لدينا الحد الثالث، وإذا ضرب الحد الثالث في الأساس R يعطي الحد الرابع. لكن إذا أردنا إيجاد الحد الثاني فنقسم على R. إذا أردنا إيجاد الحد الثاني فإننا A3 تقسيم R نوجد الحد الثاني، و A2 تقسيم R نوجد الحد الأول. إذن الحد الثاني يساوي لي الحد الثالث على R، والحد الثالث من السؤال 32، وR من السؤال هي نص، فيصبح الحد الثاني 64. وبالتالي فإن الحد الأول يساوي لي A2 على R ويساوي لي 64 على نص ويساوي لي 128. هنا وجدنا الحد الأول ونريد إيجاد الحد العاشر. الحد العاشر من an تساوي لي A1 في R هو n ناقص 1، وبالتالي A10 تساوي لي A1
وأوجدناها 128. والآر هو نص قوة 10 ناقص 1، وتساوي 128 مضروب في نص قوة 9، وتساوي لي 128 ضرب 1 على 512. وبالتبسيط نجد هذا المقدار أنه يساوي لي 1/4. إذن A 10 يساوي لي 1/4. وإلى هنا أعزائي الطلبة نصل إلى ختام هذه الحلقة، ونلقاكم إن شاء الله في الحلقة القادمة.